كامل معروفة بليلة القدر، الا عندنا المغاربة كنعرفوها كاملين بليلة 27. رباونا والدينا على ان شانها عظيم، وكنزيدوا نتقربوا من الله سبحانه وتعالى في هذه الليلة المباركة. والناس غاديين جايين للجامع، والوليدات الصغار اللي كيكونوا فرحانين. اما واحد كسكسو اللي كيكون فيها وشحال بنين، وريحه البخور واصله لراس الدرب، والدنيا عامرة الحنايات والدقيقيه وكاع الطقوس ديال الاحتفالات. وفي نظركم غنلقاو هاد الاجواء في الامارات؟ عرس مغربي بالنقاشه والعماريه وعيساوه. اللهم صل عليك يا رسول الله. بطبيعة الحال عاداتنا وتقاليدنا كنعتزوا بها وهزينها معنا فين ما مشينا. كدار هاد الطقوس من طرف مغربيات وصلوا لتنكاف حتى لبرا المغرب، بالعماريه والدقه المراكشيه وحتى النقاشه. هادشي كامل باش يفرحوا الوليدات الصغار اللي كيكونوا نجوم ال10 ايام الاخرى في رمضان. وانتم قولوا لنا في التعاليق، باقيين عاقلين على اول مرة تنقفتوا فيها؟